اليوم عندهم درس رسم. دا نشوف اليوم ايش دا يرسمون الأطفال. السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلونكم؟ زينين؟ اليوم عندكم رسم، مو؟ نشوف اليوم ايش حترسمون. روان مداومة اليوم حبيبي، شلون صرتي؟ هاي الله يرحمه. لا، باكر جمعة عطلة. هلو وسام، هلو محمد الجواد، هلو حيدوري، دودي، نمار، شلونكم؟ زينين؟ هسه دا نشوف منو قاعد يرسم بالله. هاي منو هذا؟ اي والله صدق هذا ياسين. بس ايش قاعد ترسم؟ سلحفاة؟ اي والله صدق سلحفاة. هاي شنو؟ هاي حتنزل من السبورة، حتنزل على الحديقة. اي والله حلوة، عاشت ايدك. صفقوا له لياسين، رسم سلحفاة. هسه اريد حيدر يرسم لي، اريد حيدوري. بالله شنو حيدر، شو تعرف ترسم؟ شنو حترسم بالله؟ شنو هاي؟ دائرة؟ هاي شنو؟ هاي شمس؟ يمكن شمس، يمكن شمس. اي لا، شمس، اي والله شمس. اي والله يا حلاها. زين، الشمس ما عندها عيون ولا عندها حلق؟ ترى الشمس مثلنا، عندها عيون. بس شنو هاي؟ شو عينها واحدة كبيرة وواحدة صغيرة؟ ليش؟ ليش احسن؟ هيك يعني؟ زين، الشمس حسويها انت تبكي لو تسويها تضحك؟ يعني هي مشرقة اصلا، تسويها تبكي لو تسويها تضحك؟ ها؟ هذا تبكي؟ تبكي؟ لا خطية، خليها مبتسمة، خليها مبتسمة. ضحكة الشمس. صفقوا له الحيدر، رسم لنا شمس. يلا رسم لنا، حيرسم لنا. شو اسمك حبيبي؟ شو اسمك؟ محمد اسمك؟ يلا يا حمودي حبيبي، ايش ترسم لنا انت؟ تفاحة؟ يلا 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 يلا، ارسم لنا التفاحة. انت بصف السارة؟ اي مو سارة تحب التفاح. يلا والله بدنا نشوف التفاح اللي حنرسمه. شو؟ كيفك كيفك، انت براحتك، تريد ترسمها خضراء، انا احب التفاح الاخضر. يلا، انت تحب التفاح الاحمر؟ لا. تحب الاحمر. يلا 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 يلا، انت شو يطلع من ذاكرتك؟ احنا نحبه. يلا نريد نشوف مهاراتك ونشوف الفن مالك. عبد الله، ايش راح ترسم لنا؟ شنو؟ هذا شنو؟ هذا شنو هو هذا؟ هذا دب؟ يلا ارسم لنا دب. يعني مو ارنب، هو دب. يلا ارسم لنا. شنو؟ وين؟ يلا ارسم. إيه. زين، وهذا مو ارنب؟ يعني مثلا بذكائك انت تشوفه ارنب لو دب؟ يلا. اي اي، بعد. اي. زين، هاي شنو هاي؟ شنباته؟ هاي شنباته؟ زين، هنا ليش ما عنده شنبات؟ بس من هنا عنده. ها؟ سوي له شنبات من هنا خطيه. مثل هاي، مثل هاي هنا. مثل هاي، مثل هاي هنا نسوي له. صفقوا له العبودي رسم لنا دوب. يلا تعال عبد الله. عبد الله، ايش راح ترسم لنا؟ ها، تفاحة. تحب التفاح؟ زين، يا لون التفاح تحبه؟ يا لون التفاح تحبه؟ تحب الأخضر لو الأحمر؟ تحب شنو؟ أحمر؟ أحمر، يلا. يلا، اكو أقلام يمك غيرها، بدل. الأحمر، إيه. إيه. اخذ غيره، اخذ غيره، اخذ غيره. ايه. عافية عبودي، عافية عافية. حتلونه، والله عافية، هيجي حلو مرتب. زين، التفاحة الشجرة مالتها تطلع من عندها، شلون لونها؟ لونها أصفر. أخضر لو أصفر؟ أخضر. أنا أقول يطلع بلون هذا أخضر، مثل هذا اللون، مثل هذا اللون أخضر. لا، طلع لها الشجرة مالتها من هنا أخضر. اي، واحدة ثانية من يا، اخذ غيره، اخذ غيره، عندك اخضر ثاني، غيره. إيه. إيه. عافية عافية. ومرة ثانية من هاي الصفحة، من هنا، من هنا، هيك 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 هيك. أحسنت، صفقوا له العبودة، رسم لنا تفاحة. يلا تعال عبد الله. عبودي وينك؟ تعال يلا ليشوف مهاراتك. يلا عبودي، عبودي، ايش راح ترسم لنا بالله؟ ليش ايش ترسم لنا؟ يلا شنو؟ بس قولي شنو ايش ترسم حتى اركز وياك انا. وردة. وردة، يا عيني. يعني مثل هاي حترسم لنا اياها فتحة؟ مثل هاي فتحة. يلا. شو صغيرة صغيرة صغيرة، شوي شوي. إيه عبودي، ها، لا مو بيدك. ليش؟ مو اكو مساحة حبيبي. دائرة، عافية. يلا كمل يا عبودي. اي، احسنت، صفقوا له العبودي، رسم لنا ورده.